السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة اكسرسايز ويد حسناء. الوغ هذا الفيديو هو الكمالة ديال الفيديو السابق. اللي باقي ما تفرجش في الفيديو السابق راه فيه مجموعة من الاسئلة ايضا مهمين حول هاد لاسين هادي ديال البرولوج، ونتمنى تمشيو تفرجوا فيهم ومن بعد تجيو. راه خليت لكم الفيديو لتحت في صندوق الوصف تفرجوا فيه، ومن بعد ان شاء الله نجيو نكملوا مجموعين. الوغ نكملوا. عندنا السؤال رقم 21. Quels sont les trois adjectifs employés par le prologue pour qualifier Eurydice؟ هذا الفيديو هذا اللي تفرج في الفيديو السابق هذا السؤال عفوا راه ديجا شفنا في حالو ملي وصفنا اونتيغون اسمين وكريون. الوغ دابا عندنا هنا اوريديس، قالوا لنا 3 ادجكتيف، 3 د الاوصاف استعملهم البرولوج باش يوصف لنا اوريديس، خصنا نخرجوهم. كاينه لا بون، كاينه بون واحد المراه اللي جيده. ديني واحد المراه اللي عندها قيمه، مثلا يعني كي غنقولوا عندها قيمه، عندها واحد القيمه قدام الناس قدام الشعب. عن ايمونت محبه، يعني قلبها ابيض كما كنقولوا حنونه، كتبغي الناس، عزيز عليها الناس. هادو هما 3 ديال لي زادجيكتيف. ندوزو السؤال الثاني. que fera Eurydice pendant toute la tragédie؟ شنو كانت كدير لينا اوريديس توت لا تراجيدي، يعني من بدايه هذه المسرحيه هذه، من بدايه المسرحيه المأساويه، من البدايه ديالها الى الاخره. مسكينه ما كانتش كدير والو، الحاجه الوحيده هي تريكوتغا، يعني كانت غير كتحيك، كتبقى تخيط بهذاك جوج باري والصوف. المهم هادو كانت تبقى تخيط بهم، يعني داكشي اللي كانت كدير هي مسكينه المسرحيه كامله حتى الاخر وجات وماتت. ايوا السؤال اللي من بعد. pourquoi le page ne pas-il être d'aucun secours pour crayon؟ علاش هذاك لو باج اللي كاين في البرولوج اللي دوالينا عليه البرولوج قال لنا ما عنده حتى شي قيمه منافع بوالو، ما عنده حتى شي يعني منافع بوالو الكريون لو، رغم انه دائما معاه ودائما في ممشى كيديه معاه، ولكن ما فايدو فالو. الوغ علاش؟ حيت هو الي ترو بوتي، واحد الدري صغير باش غيفوتو بطبيعه الحال، واش كان غير كيونسو، كان شحال هادي يعني تيكون دائما معاهم، هذاك كيبقى غير يونسهم. الا ما لقاو ما يديروا كيجيو كيبقاو يتحدثوا شويه، يعني كيونسوا وصافي. Quels sont les deux adjectifs employés par le prologue pour qualifier le messager؟ مزيان. دابا شنو هما الاوصاف اللي استعمل لنا البرولوج باش يوصف لنا لو ميساجي، ولكن دابا هنا غير دو، يعني حنا كنشوفوا على حساب شحال هما قالوا لنا 3 ادجكتيف، غنخدموا نخرجوا لهم 3 ادجكتيف. هنا قالوا لنا غير دو. الوغ غنجبدوا. قالوا لنا بال واحد الدري اللي شاحب، يعني صفر اصلا كما كنقول حنا وجهه صفر، يعني ملي جا هو اللي كان بلغ لينا بالموت ديال ايمون. الوغ جا وجهه شاحب، وجهه صفر. عندنا سوليتير، منعزل، يعني ما معاه حتى شي حد، منعزل. كيل سورا لو رول دو ميساجي؟ شنو هو الدور ديال هذاك الميساجي؟ الوغ عاد دابا قلتها هي انونسي لا مور ديمون، هو اللي جا وبلغ لينا بالموت ديال ايمون في الاخر ديال الغومون. Par quel adjectif le prologue caractérise-t-il les gardes؟ شنو هو؟ كاين واحد لادجيكتيف ميز لينا بيهم لو برولوج هادوك الحراس اللي هو غوجو. هاد لادجيكتيف هذا كنستعملوا لينا في واحد الجمله في الغومون. قال لنا بلي هادوك لي غارد هادوك غوجو يبان ما كما كنقولوا حنا مزنق، يعني وجههم دائما احمر مزنقين. مزيان. دو كوا لي غارد سونتيل ديبورفو؟ لي غارد مناش يعني شنو الحاجه اللي ما عندهمش، شنو الحاجه اللي ممكن نقولوا اننا محرومين منها، يعني شي حاجه ما كيستعملوهاش وما خداماش معاهم. هي دو توت ايماجيناسيون، يعني ما كانوش كيستعملوا الخيال. كيقول لك شي حاجه كيديرها في البلاصه، بمعنى كما كنقولوا حنا ما كيزيدش من راسو، كيف ما عطيتيه الحاجه غيطبقها كيف ما هي، ما كيزيدش من راسو، ما عندوش شي حاجه سميتها ليماجيناسيون. مزيان. السؤال الاخر كيقول لنا quand l'histoire a-t-elle commencé selon le prologue؟ مناش
بدات لينا هاد ليستواغ ديال أنتيغون مناش بدات لينا، يعني امتاش بدات لينا على حساب لو برولوغ. الجواب هو ابخي لا مور دي فيس دو ديب، ملي ماتوا لينا، ملي دابز لينا سي بولينيس و سي ايتيوكل وماتوا، من تما بدات القصه ديال أنتيغون، بحيث ان كريون عرفنا بلي انه رفض انه يدفن بولينيس، ونات أنتيغون قالت ليه لا خصو يتدفن. يعني من تما بدات القصه ديال أنتيغون. السؤال الموالي: quel était le pacte établi entre Étiocle et Polynice؟ شنو هو الاتفاق اللي طرا ما بين دوك جوج ولاد ديال أوديب، يعني ما بين إيتيوكل وما بين بولينيس؟ هو انه chacun devait régner un an، يعني كل واحد انه غيحكم، كل واحد غياخد العام ديالو في الملك في السلطه كل عام، يعني كل عام غيحكم واحد. Alors السؤال اللي من موراه: qui parmi les fils de Dib est devenu roi le premier؟ شكون هو ما بين الولاد ديال أوديب الاول اللي ولا ملك، يعني اللي خدا العام الاول؟ عارفين باللي هو إتيوكل. علاش؟ لانه هو الكبير. إذا نكملوا الأسئلة. السؤال رقم 31: avec qui Polynice s'était-il allié؟ بولينيس على من اعتمد، أو لا على من هي هذيك على من اعتمد باش أنه يدخل يهجم على خوه؟ كاينين على حسب لو برولوغ قال لنا 7 غران برانس اترونجي، مثلا هما في المملكه ديال تيب. بولينيس مشى عيط على واحد 7 ديال الامراء ديال مجموعه من الممالك اخرين، يعني من غير ديك المملكه ديال تيب، وهما 7. يعني هو على حسب كنحطوا لهم داكشي اللي قالوا لنا، هما قالوا لنا 7 ديال لي برانسيس، الوغ 7 ديال لي برانس، وجابوهم دابز مع خوه إتيوكل. Pourquoi la guerre entre les deux fils de Dib a-t-elle éclaté؟ علاش هذيك الخصومه، هذاك الصراع اللي طرا ما بين، علاش زعما ناض هذاك الصراع كامل ما بين إتيوكل وبولينيس ولاد أوديب؟ car Étiocle refuse de céder la place à son frère. علاش؟ حيت إتيوكل مول الصداع ما بغاش، واخا رغم انه اتفق معاه ديجا، يعني من بعد رفض انه ملي دوز العام ديالو رفض انه يعطي العام الاخر لخوه بولينيس. À quel qualificatif Polynice a-t-il eu droit à cause de son comportement؟ يعني شنو هما الأوصاف اللي استحق بولينيس على السلوك ديالو؟ يعني أنه ملي مشى واعتمد على هادوك لي برانس اترونجي ديال هادوك باش أنه يهجم على خوه. يعني شنو كيتعتبر فوغيان، ريفولتي، فويو. ألوغ هادو 3 الاوصاف هما اللي وصف لنا بهم لو برولوغ بولينيس. يعني حقير، متمرد، باسل كيف ما كنقولوا، مهم شبع فيه معيور وصافي. Comment le roi voulait-il rendre hommage à Étiocle؟ كيفاش الملك لو روا كريون شنو دار زعما باش يكرم لينا إتيوكل اللي كان هو الامين اكسيتيرا الملك؟ انه فيغ دامبوزونت فينيريال، دار واحد الجنازه، يعني مهمه الجنازه قال لهم واحد الجنازه يعني كتليق بالملوك، لانه كان ملك. دار واحد الجنازه كبيره بزاف وجاو فيها كاع الشعب ديال تيب اكسيتيرا. الوغ هذا هو الجواب. ثم عندنا السؤال رقم 35: pourquoi Étiocle est-il devenu roi le premier؟ علاش إتيوكل، هذا ديجا كنت جاوبت عليه، علاش إتيوكل ولا يعني اول واحد خدا الحكم ملي اتفق هو وخوه بولينيس؟ علاش لي سي ليني؟ حيت هو الكبير، يعني هو اكبر من بولينيس، الوغ هو اللي خدا الحكم الاول العام الاول. Qu'est-ce que le roi a ordonné de faire pour Polynice؟ alors شنو الملك ديالهم الملك ديال تيب شنو امر باش يدار البولينيس؟ لو ليسي سون بلور اي سون سيبولتور، انه يعني يخليوه بلا بكا، ما يبكي عليه حتى شي واحد،
وبلا دفن، ان حتى واحد ما يدفنو، يبقى بحال هكاك في الارض ياكلوه الطيور الدود اكسيتيرا. المهم هذا الشيء هو اللي امر باش انه ما يدارش ليه، يعني حتى يبكيو عليه قال لهم لا ما كاينش البكا. De quoi sera puni celui bravera l'ordre du roi. شنو غيطرى لهذاك اللي غيخالف لينا هذا الامر هذا ديال الملك ملي قال لنا بلا يعني ما يتدفنش هذا دو مور، انه اللي خالف الاوامر ديالو غادي يموت حتى هو فحال بولينيس. الوغ اخر سؤال، relever dans la didascalie un anachronisme qui nous incite à situer cette pièce dans une époque plus moderne. Alors قالوا الناس خرجوا من ديك الديداسكالي، كاع لي ديداسكالي اللي كاين تما في البرولوج خرجوا لينا، يعني غنستخرجوا شي حاجه كتدل على ان هاد البياس هادي اولا هاد المسرحيه هادي تكتبات في واحد القرن يعني مودرن، يعني غير يعني قريبه ماشي بعيده بزاف، ماشي في العصور ديال شحال هادي، شي حاجه اللي عصريه. الوغ لا كاينه في اول ديداسكالي في الغوموم اللي غتحلوها كاينه جو او كارت. هاد الجمله هادي كتدل لينا على انهم هاد المسرحيه تكتبات غير في اون ايبوك بلي مودرن. علاش؟ لان الكارطه اللي تيلعبوا ما كانش شحال هادي، ما بانش الا في القرن العشرين. اذا جاوبنا على الاسئله كاملين اللي كاينين في هذا الفيديو، في الفيديو اللي قبل جاوبنا على الاسئله كاملين ديال لا سين البرولوج لا بروميير سين. تسناوني في لي سين جايين ان شاء الله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ضغطوا لايك وجاوبوني شحال من سؤال قدرتوا. الوغ هنا عندكم المجموع كلشي كاين 38 سؤال، جاوبوني شحال من سؤال في التعاليق قدرتوا تجاوبوا عليه. كنظن بلي اسئله ساهلين بزاف ومفهومين. نخليكم على خير، مع السلامه.